انا من الناس اللي ازوج ابني هسه واقفة اشوف الذهب غالي، اذا المثقال حبيب هالقد شلون اقدر اشتري؟ أسعار الذهب بارتفاع مستمر، وشكل الطير ما يغرد بعد للشباب. الناس محتارة بين تشتري الذهب أو تبيعه، والسبب لأن يوم بعد يوم أسعار الذهب ترتفع. أنا أفضل يعني الاحتفاظ بالذهب أفضل من البيع مالته، يعني خلي الناس تلزم ذهبها بالاستثمار أفضل. وين يوصل سعر الذهب بعد؟ تتوقع؟ والله نتوقع يجوز 1.25 مليون، واذا بقى على هيك اسعار يجوز يوصل 1.5. انتم ملاحظين حتى الاعراس صارت قليله، واكيد السبب هو ارتفاع الذهب وعدم قدره الناس على الشراء. انا من الناس اللي ازوج ابني هسه واقفة اشوف الذهب غالي، اذا المثقال حبيب هالقد شلون اقدر اشتري؟ هسه ال5 ملايين تجهز مرة كذهب؟ يعني 5 ملايين قليله قليله حبيب، ايش تشتري بال5 ملايين؟ اذا 1.075 مليون ومليون وهاي ايش نشتري؟ قلي يعني ما يسوى لنا قطعتين، قطعتين شنو هي القطعتين؟ شو يسوى لنا قطعتين؟ شاخذ اخذ سوار وحلقه، تراجي وحلقه، شاخذ. غالي حبيب غالي، عافية يحجوا لنا. تتوقعون ايش قد يوصل سعر الذهب بقادم الايام؟